والآخرة يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا سيد المرسلين ويا ذا الجلال والإكرام. الصلاة والسلام عليك يا أيها النبي سيد الكريم الرسول العظيم الرؤوف الرحيم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا جمال ملك الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين عند الله. الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. وقد قال الله تعالى في حقك العظيم ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. أشهد أنك يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجليت الظلمة وجاهدت في سبيل الله حق جهاده وعبدت ربك حتى أتاك اليقين. جزاك الله تعالى عنا وعن والدينا وعن الإسلام خير الجزاء. اللهم يا رب العالمين يا رجاء السائلين وأمان الخائفين وحفظ المتوكلين يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا سبحان يا قديم الإحسان يا سامع الدعاء اسمع دعاءنا وتقبل زيارتنا وآمن خوفنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا وارحم مواتنا وتقبل حسناتنا وكفر سيئاتنا واجعلنا يا الله عندك من العائدين الفائزين الشاكرين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم إني أسألك أن ترزقني إيمانا كاملا ثابتا تباشر بقلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وولدا صالحا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وعملا صالحا مقبولا وتجارة لن تبور. يا نور النور يا عالم ما في الصدور أخرجني وجميع المسلمين من الظلمات إلى النور في الدنيا والآخرة وتوفني مسلما وألحقني بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا الشريف في مسجد رسول الله ذنبا إلا غفرته ولا هما يا الله إلا فرجته ولا عيبا يا الله إلا سترته ولا مريضا يا الله إلا شفيته وعافيته ولا مسافرا يا الله إلا نجيته ولا غائبا يا الله إلا رددته ولا عدوا يا الله إلا خذلته ودمرته ولا فقيرا يا الله إلا أغنيته ولا حاجة يا الله من هوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها. اللهم اقض حوائجنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وتقبل زيارتنا وآمن خوفنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا واكشف كروبنا واختم بصالحات أعمالنا ورد غربتنا إلى أهلنا وأولادنا سالمين غانمين مستورين واجعلنا من عبادك الصالحين من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. نسألك مما سألك به محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك مما تعوذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. آمين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه.